دخان أسود يغطي سماء حي الدائري وسط العاصمة صنعاء وأصوات الرصاص مع صافرات الإسعاف تدوي في الأرجاء وملايين اليمنيين متسمرون خلف الشاشات مذهلون تخنقهم العبرات وهم يشاهدون شباباً في عمر الزهور يغرقون بدمائهم بعد صلاة الجمعة في ساحة التغيير بصنعاء ويتساقطون كأوراق الخريف في مساء ذلك اليوم الدامي خرج المخلوع صالح ليبرئ ساحته ويلقي باللائمة على أهالي الحي متهماً إياهم بقتل المعتصمين وبقيت هذه المجموعة المعتصمة في ساحة الجامعة ولكن للأسف الشديد تتمدد كل يوم وتتوسع بالأحياء مما أدى إلى إزعاج المواطنين كانت هذه المحطة الأولى في درب العدالة المفقودة توالت بعدها خطوات عدة هتفت جميعها إلى تضليل العدالة وإفلات المجرمين من العقاب كان من أهمها قرار المخلوع صالح بإعفاء النائب العام حينها من مهامه في الثامن عشر من مالس 2011 اليوم الذي عرف بجمعة الكرامة أصبت برصاصة كان مدخلها من العين اليسرى ومرت من تحت الأنف وخرجت من العين اليمنى وقتها أسعفوني إلى المستشفى اللي كان مزدحم وفي حالة طوارئ شافوني الدكاترة قالوا طفل عمر عشر سنوات ورصاصة في الوجه أكيد ميت حطوني بين جسس الموتى عاماً تلو آخر يحيي اليمنيون بحزن عميق ذكر مجزرة جمعة الكرامة التي راح ضحيتها عشرات المعتصمين سلمياً في ساحة التغيير قبال تجامعة صنعاء حيث كانوا مع الآلاف يهتفون مطالبين برحيل النظام الفاسد وينشدون الحرية وحكم القانون وفجأة تبدى لهم النظام على هيئة قاتل فأطلق عليهم النار وأرداهم قتلى وجرحى تسع سنوات مرت على المذبحة ولا يزال الحزن يخيم على الذكرى كلما دارت عجلة الزمن ومعها يبدي الجميع أسفه لمرور هذه الذكرى دون أن يلقى القبض على المتهمين الرئيسيين في المجزرة علي صالح وأقاربه الذين كانوا مسؤولين على أجهزة الأمن والجيش والاستخبارات لقد كان حدثاً مؤلماً وصادماً خسر اليمن عشرات من شبابه الطاهر دون ذنب أو جريرة والأشد إيلاماً أن تحل الذكرى التأسعة لمذبحة الكرامة ولا يزال شلال الدم جارياً والقتل تطلقاء يعيثون في الأرض فساداً ينتهكون حقوق الإنسان ويسخرون ثروة الشعب في سبيل إهانته والنيل منه طواطأ الجهاز القضائي والمظلومة السياسية على التعاطي مع المذبحة باعتبارها جريمة جنائية عادية حققت فيها النيابة دون حياد ورفضت استدعاء المتهمين الرئيسيين موجهة الاتهام لعشرات الطلقاء ثم سارت القضية في دهاليز القضاء بشكل لم يؤدي في نهاية الأمر إلا إلى إهدار دماء الضحايا وتميع قضيتهم وتعزيز منافل الإفلات من العقاب